يا اخي شلون عايشين هون هيك على هالطين؟ العمى بدول الخليج ما هو هيك. ليكو هون في زلمة، تعال نسال. السلام عليكم، شلونك اخي؟ عليكم السلام خيو، اتركنا عم نشتغل نخلص. يا اخي نحن معك بالتواصل الاجتماعي، مبعوثين من دول الاوروبية والخليج. نحن 100 اهلا وسهلا. عراسي اخي، عراسي اخي، عراسي. تفضل. خي خاي بدي اسالك سؤال. تفضل. شلون سوريا بعد التحرير، بعد الاوضاع، بعد ما تحرر سوريا، شلون الاحوال، العيشة، الصحة؟ خيو بدنا لحمه من الاخير، بدنا لحمه، بدنا مصاري، هاي شغلتنا من الاخير. تحررت سوريا ما تحررت، بدنا مصاري. بدك بدنا مصاري؟ لحمه. يا اخي طيب الله يرضى عليك، انتم دول طيب. الخليج معكم هين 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 دولار. يا اخي نحن صح معنا مصاري. بدي اسالك سؤال، كل تفضل. سؤال بتجاوب عليه لك 100 دولار. خيو اذا كل سؤال بجاوب عليه لي 100 دولار، خيو محسوبك بشتغل مصلح ببورات، مكانسيان، بشوي لحمه، ببيع فروج، بشتغل دوزنجي، خيو بشتغل كهربجي، بشتغل ايش بدك؟ بشتغل ببيع حشيش، عفوا ببيع دخان دخان دخان. هدول محرمات يا اخي. بشتغل بالتهريب، عفوا يعني مو تهريب، تهريب نظامي، يعني المعبر. ايوه. ايوه ايش بدك محسوبك بالمحرر بشتغل. يعني ايش ايش سرقة عفوا تجار سيارات. ايوه. تجارة شحاطات. يا اخي صحيح حكي، صحيح الحكي يا اخي. تجارة شحاطات، ايش بدك انا جاهز، تفضل. يا اخي طيب انت عم تقول لي بتشتغل بكل ايه صحيح صحيح، وبنشتغل بالسميري وبنشتغل بالممنوعات. إيه يا اخي، يا اخي شو بدي لك مو ممنوعات، ممنوعات يعني حبات سميري تبع دول. الله اكبر. يا اخي بدي اسالك سؤال. تفضل. انت معك عم تقول لي معك الدبلوماسيات السورية كلها، ايش بتحب بتشتغل معك؟ تفضل. يا اخي هلا انت عم تصلح مولده. تفضل. ايه مثال عم تصلح لي هون مولده. من الاخير بدنا لحمه. بدك لحمه؟ بعطيك لحمه وبعطيك مصاري، بالسلامة يا اخي. تفضل. نحن معك بالتواصل الاجتماعي مبعوثين من الدول الاوروبية والخليج. انت عراسي يا اخي، عراسي يا اخي، لا تفوت ثانية. يا اخي بسألك سؤال، اذا انت عم تصلح هون بهالمولده، ايه تمام؟ انا مش كجهتي بدي اقول لك هاي هون الايد، مثال نحن عندنا باوروبا ودول الخليج ما في هيك، الايد هاي اذا ما دارت ايش بدك تعطيها؟ ايش تظبط لها هي يعني مثال؟ والله ما بعرف يا اخي، على اساس انت بتشتغل ميكانيكيا. بشتغل. لا يا معلم، هيو هاي الايد اذا ما دارت طلع بتمسكها هيك بايدك بتبر معي ولا بتبرم؟ يا اخي يا انت معلمية، انا اخذ جوائز بالخليج. الله يا اخي، نحن حاليا هلا كل سؤال بتجاوب عليه لك 100 دولار. تفضل. سؤال. إيه؟ ما هي اطول رقبة حيوان في العالم؟ اطول رقبة حيوان في العالم؟ اسد. يا اخي اسهل منا ما في، اطول رقبة حيوان في العالم. بشار الاسد. الله اكبر، هذا انت لك هاك بوسه حبيبي، على راسي حبيبي. شفت انا فهمان كمان، تعرف انه انا فهمان. بشار الاسد. 100 دولار هلا. لا تفضل. تمام. هدي. سؤال ثاني يا اخي، عم تسجل يعني حفظانين، يعني حفظانين يا اخي. إيه؟ سؤال ثاني. تفضل. ما هو اكثر حيوان بتشوفه بالطريق؟ والله اظن لك رفيقي. الله اكبر، هات بوسه ثانية. ها 200 دولار حبيبي. سجل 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 200 دولار. ما في داعي، انتوا دول الخليج انتوا معكم هن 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 دولار. هن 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 يعني تشتغلوا بالحراء بال لا صحتكم وعافيتكم بتجيبوها. تفضل. السؤال الثالث. تفضل. معنا واخر سؤال ابدي لك. تفضل. يا اخي نحن معك برنامج من افلام المضحكة والمسخره على العالم.